السلام عليكم، رمضان مبارك سعيد ومرحبا بكم معنا في الحلقة الثانية من برنامج أول بودكاست. في هذا البودكاست كنستضيف طلبة وأساتذة باحثين ومختصين في مجالات مختلفة باش يبارطاجيو الاكسبيرينس ديالهم مع الدراري اللي باقي موصلوش لنفس المستوى ديالهم. في هذه الحلقة غادي نستضيف معايا السي أيمن بومعزة اللي هو طالب مهندس في واحد المدرسة اللي غادي نتعرفوا عليها معاه. بقاو معنا. سي أيمن، مرحبا بك معنا. بارك الله فيك خالد، شكرا على الاستضافة. معكم أيمن بومعزة، élève ingénieur في première année cycle d'ingénieur génie informatique l'ENSA de Marrakech, École nationale des sciences appliquées ولا المدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية في مراكش. نتمنى اليوم نفيدوا الناس بشي حاجة جديدة، وشكرا مرة أخرى. مرحبا بك مجددا. إذا ندوزو للأسئلة نيشان. دوي لينا على المدرسة اللي كتقرا فيها، المدينة فاش كاينة، ديبلوم وداكشي كامل. أوكي، بالنسبة للمدرسة كما قلت قبيلة هي لينسا كاينة في مراكش. هي ماشي مدرسة واحدة كاينة في مراكش، كاين بزاف ديال لينسا في المغرب. المدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية كما قلت كاينين شي 12 الأنسة واقيلا في المغرب. آخر وحدة دزات هي ديال برشيد، كانت واقيلا ANS ولات أنسة، وكلهم بوبليك إلا واحد ليكول اللي كاينة في فاس سميتها لينسا أورو ميديتيراني. هي داخلة في دو ريزو ديال لي زيكول، داخلة في لو ريزو إنسا بإي اللي كاين في فرنسا، والريزو أنسا ديال المغرب وهي بريفي. وقيلا يمكن لك يدوزو لا ميم كونكور بالنسبة كاع لي زانسا كيدوزو لا ميم كونكور اي كومبخي هاد لينسا هادي. بالنسبة للدبلوم في الآخر كتاخد الدبلوم ديال انجينيور دابا في لا فيليير اللي درتي، وكتقرا كيما معروف في المغرب سيكل ان انجينيور غادي يقرا عامين ديال سيكل بريباراتوار ومن بعد 3 سنين ديال سيكل دانجينيور. داكور سا مارش. نسيت واحد البلان ما سولتكش اللي هو كيفاش نقدر اولا بعدا كيفاش نقدر ندفع لهاد المدرسة وندخل نقرا فيها. بالنسبة باش تقرا في لينسا عندك 3 ديال الطرق. عندك الطريقة العادية اللي الأغلبية كيدخلوا بها، اللي هي لا فوا ديال الباك. كتجيب السي ديالك، مور ما كتجيب الباك كيدير 75% وطني 25% جهوي. بعد ما كتجيب السي المهم كتكون دفعتي بطبيعة الحال، كتجي كدوز كونكور ديالك، كدوز فيه المات وكدوز فيه عندك كونكور ايبروف ديال المات و ايبروف ديال فيزيك شيمي. حتى وحدة فيهم ما فيها كالكولاتريس، وبجوجهم سيستيم كنديان. دونك بلس ان إلا جاوبتي صحيح، موان ان إلا جاوبتي غلط، زيرو لا ما جاوبتيش. دونك ما تقمرش لا ما كنتيش عارف. و لي كونكور الوراق ديال لي كونكور كيتسحو بلا ماشين، دونك خصك هاديك لاكاز اللي عاطينك المهم تجاوب فيها مزيان تقمرها مزيان. عندنا لا فوا الثانية اللي هي لا فوا ديال البريبا. كدو مرما كدوز سي ان سي، كدير الكلاسمون ديالك الى اخره، كتدخل لانسا. عندك لا فوا الاخرى اللي ما كان اللي صراحة ما عمري عرفت شي واحد دخل بها، اللي هي لا فوا ديال الدوك. واقيلا كتسمى فوا دوك. كتقرا عامين عامين في لافاك، اولا في شي ايكول يمكن وحده اخرى ما عرفتش، المهم بعدا لافاك. وكتمشي كتجي مزيان، كتمشي كدوز كونكور ديال لانسا. انما هو في هاد لافوا هادي واحد العام شوطره. علاش قلت لكم ما منصحش بها، وما عمري صراحه ما عرفت شي واحد اللي دخل بها. واحد العام في لانسا تطوان غير هاد 3 سنين الاخرى الناس دوزو كونكور تا واحد فيهم ما تقبل. دونك تما ناض شي صباح شي حاجه بحال هكا. دونك هاد لافوا ما منصحش. لافوا اللي منصوح بها بزاف هي لافوا ديال الباك. كتدخل كتعرف السيستيم كيداير، كتعرف كلشي. داكور جميل يا اخي. كما قلتي في البدايه، فهذيك 5 سنين كدوز عامين، عاد واحد 3 سنين اخرى. 3 سنين هي السيكل ديال انجينيور، وديك العامين الاولى كتسمى سيكل بريباراتوار. يعني كلشي كيقرا، يعني كاع لي فيليير كيقراو نفس الحاجه. دابا غنسولك على لي فيليير اللي كتقراو تما، وشنو هي الفيليير اللي داير نتايا. بالنسبه لي فيليغ اللي كاينين في لازانسا كاينين بزاف صراحه. لانسا كتعطي اون فورماسيون بوليفالون، دونك ماشي سبيسياليزي في واحد الدومين. كاين الالكتريك، سيستيم امباركي، كاين ريزو تيليكوم، اندستريال، لوجيستيك.
جيني سيفيل، جيني انرجيتيك، جيني ميكانيك. هادو خلاص مفرقين على لي زانسا، دونك كل انسا تلقى فيها واحد 4 5 5 ديال لي فيليير بحال هكا. خلاص كاينه لا فيليير انفورماتيك اللي كاينه في كاع لي زانسا، وهي لا فيليير اللي داير انا. جميل جميل. دابا قول لي شنو كتقرا في الفيليير ديالك بالضبط وشنو هما الافاق ديالها؟ بالنسبه لا فيليير فين كنقرا جيني انفورماتيك. في عامين الاولى خلاص كيما معروف كلشي كيقرا بحال كيقرا فيزيك مات، كطلع للسيكل دانجينيور كل واحد كيقرا في في السيمستر الاول ديال التروازيام اني. تقريبا كنا كنقراو كاملين نفس الحاجه، الا دي في خلاص ديك الساعه كل فيليا كيكون عندها موديول واحد ديالها. حنا لو موديول اللي كان عندنا هو ديال probabilité statistique. بالنسبه لا فورماسيون كتبان لي صراحه مركزين شويه على الديفلوبمون ويب وعلى جافا، ولكن هادشي ما كيمنعش انك دير حوايج اخرين. ممكن تقرا شي دومين اخر، دوز فيه البي اف او ديالك، دوز فيه ستاج وصافي وتولي تاخد فيه الدبلوم. آآ الأعوام الجاية قالوا لنا لي بروف بلي ممكن CNP اللي هو الكايي نو بيداغوجيك، بحال قلت واحد الديسكريبسيون ديال شنو كيتقرا في هاد لا فيليير فهاد داكشي اون ديتاي. قالوا لنا يقد يتبدل في هاد العامين الجاية، دونك ممكن يوليو كيقراو بيتون، انتيليجونس ارتيفيسيال، بيغ داتا، شي حاجة بحال هكا، هاد لي طوندونس اللي كاينين دابا. بالنسبة للآفاق مكايناش شي حاجة اللي محددة بالضبط، اللي كيحكم هو البي اف او ديالك. دوزتي البي اف او في واحد الحاجة راه هي اللي غتسمى قريتي، واخا قريتي حوايج اخرين غتسمى هي اللي ركزتي عليها، لأن البي اف او هو الانجينيور، هو الدبلوم. ولكن الحاجة المهمة هي لوطو فورماسيون، واخا دير اللي بغيتي دير ضروري لوطو فورماسيون ديما خصك تقرا شي حاجة لراسك، لأن المدرسة معروف هادي عالميا مكتعطيكش كلشي، خصك ديما تمشي تقلب على راسك. اذا في هذا الصدد كما قلتي فالوتو فورماسيون كتلعب واحد الدور اللي هو مهم البروفيل ديال واحد الانجينيور ولا واحد اي مهنه. دونك الحاجه اللي كتميزك على الاخرين هي ديك الحوايج اللي تعلمتي اون باراليل مع القرايه، ماشي غير القرايه بوحدها. دابا صديقي نسولك واش عندك شي اضافه بالنسبه لهذا البلان؟ المهم كما قلت قبيله لوطو فورماسيون راه ضروريه، هو صراحه لوطو فورماسيون ضروريه في كلشي، في اي حاجه درتيها، اي حاجه كنتي غتقراها ضروري دير لوطو فورماسيون، تفورمي راسك في داكشي اللي كتقرا باش تافونسي على الناس اللي كيقراو معاك وتميز عليهم. وبالنسبه للسوفت سكيلز راه ضروري، لانه هو باش غتكومونيكي مع الناس، هو باش غادي تنيغوسي مع الريكروتور ديالك، هو باش تنيغوسي السالير ديالك، هو شحال من حاجه. دونك راه السوفت سكيلز والهارد سكيلز هادو كنسميوهم لي زانسيبارابل، دونك واحد كيكمل واحد. دابا مزيان وصلنا للبارتيه الاخرى من البودكاست اللي هي نصائح. شنو هما النصائح ديالك لاصحاب الباك واللي كيدوزوا الباك هذا العام؟ بالنسبه لاي واحد كيفكر يكمل القرايه مول الباك، سيرتو في الدومين سيونتيفيك، كنعطيه بعدا اول نصيحه هي داك الماط والفيزيك اللي كتقرا حاول تفهمو مزيان، فهم الجدوى منه، فاش نافع في الحياه، التطبيقات ديالو في الحياه باش يدخل لك لراسك. ولا كنتي غادي دوز الا كنتي غدوز لي كونكور حاول تعلم على المنتل ماتس، الحساب الذهني، لان كما قلت مثلا الكونكور ديال الانسان ما فيهش كالكولاتريس، دونك خصك تتعلم تحسب راسك. انا كنت كندير ديك القسمه، كنت كندير القسمه الاخرى ديالي، كنت كنعرف لا كنت كندير امثله لراسي، كنشوف داكشي واش صحيح عاد كنطبق بهم. النصيحه الاخرى هي حاول تريني على لي كونكور القدام، حاول تخدمهم. انا صراحه بديت الخدمه ديال لي كونكور والبريباراسيون بديتها يومين مور ما سالينا الباك، ولكن مور ما خرجت الريزلت حبست، لان لقيت راسي المهم خدمت مزيان، ومن بعد عاودت كملت ابري في هاد لا بريباراسيون واحده اخرى. اخر جوج نصائح هما دفع على اي ايكول او اي فاكولتي لقيتيها، ودوز لو ماكسيموم ديال لي كونكور. هاد الجوج هادو باش انت يكون عندك لو شوا ديالك، انت اللي تبقى تعزل، ماشي هما اللي يعزلوا لك. دابا مزيان يا اخي، ندوزو لصحاب السيكل بريباراتوار. شنو هما النصائح ديالك ليهم؟ بالنسبه للناس اللي في سيكل بريباراتوار، النصائح اللي نقد نعطيهم هو المهم ديك عامين الاولى صراحه غادي تقراو شي لعيبات اللي فريمون ما نافعينش ديال بصح. عندك الشيمي، عندك الترموديناميك، عندك الميكانيك، المهم على هادشي سا ديبون على لا فيليير اللي باغي دير انت من بعد.
المهم مع احترامي لي موديل ولا بروف ديالو، ولكن راه كاينين شي حوايج اللي ما نافعينش، هادشي خصو يتابديت. حاول تستغل الوقت ديالك انك تعلم شي لعيبه جديده، شي لغه جديده، شي لونغاج دو بروغراماسيون، شي سكيل جديد، ميوزيك ولا بينتين، المهم دير شي حاجه تستافد منها غادي تكتشف لي شنو باغي دير من بعد، وتعرف شنو باغي دير الا كنتي متردد. وحاول في ديك العامين الاولى حاول تانتيغرا دغيا مع الدراري في المدرسه ديالك، سير الجورني دانتيغراسيون اللي كدار، دخل لي كلوب، سير لي زيفينمون، شو ايفينمون ما عنده حتى شي علاقه به، غير سير ليه الا عندك الوقت سير ليه، ما خسر والو، بعدا تستافد من بوست كافي. كما قلت دخل لي كلوب، ولكن خدم فيهم اكتيفمون، حاول كاع علاش لا كاع تكون في البيرو ديالهم، وصافي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي بان ليا. كنشكروك سي ايمن على هاد المعلومات كاملين اللي بارطاجيتي معنا. كنتمناو لك التوفيق والى اللقاء.